سمير اش هاد؟ السلام عليكم. الحاجة اللي تتكون عندها قيمة تتبقى ديما، اللهم بارك. تولعوا ليا مع راسكم. واش عندي اخويا ولع ليا المتابعين ديالي في هذا الجمال وفي هذه الفخامة، وقولوا لي كي جاوكم هاد الليلين، وكي جاتكم السفرية، كي جاكم le rideau concept جديدة. اللهم بارك، قولوا ما شاء الله، صلوا على الحبيب. هذه المناسبة ان شاء الله، هذا الفيديو خليته لكم خاص بمناسبة الافتتاح ان شاء الله الفرع الجديد خارج درب عمر هذا رمضان ان شاء الله. المفاجاة الكبرى، عروض، مفاجات، تخفيضات. اجوا عندي استافدوا معايا من اليوم ان شاء الله. راه ما غنكونش عندكم في درب عمر، غنخصص لكم الوقت كامل ان شاء الله في المحل الجديد. اجيو اللي باغيين يستافدوا من تأثيث المنازل، اللي باغيين يستافدوا من les salons، اللي باغيين يستافدوا من les finitions ديال les appartements. دخلوا شوفوا les vidéos اللي قبل، السلسلات هادو من السلسلة ديال رمضان. خليت لكم هذا فيديو خاص. اللهم بارك، انا فرحان حققت لكم الحلم اخيرا. محل خارج درب عمر. الناس اللي تيسولوني على المحل خارج درب عمر، اجيو استافدوا معنا، مرحبا بكم. انا خليته لكم، نعلنوا لكم في هذه الفخامة وفي هذا الجمال. كي جاتكم هاد la concept ديال الصباغه، هاد les finitions ديال les plafonds، les LED تريات. قلت لكم كل جزء، كل سلسلة، كل شقه غنعطيكم لمسه خاصة وتشكيله خاصة، décoration خاص. تحية خاصة الناس اللي تيثقوا فيا وتيسلموني السويرتات، هذه هي النتيجة الحمد لله. والناس اللي باغيين يستافدوا من تأثيث المنازل وباغيين يستافدوا من التفراش ديال الصالونات، اجوا عندنا المحل. بهذه المناسبة انا راه فرحان لكم، اجوا استافدوا معايا في عابر الفرع الجديد. انا راه ما غنكونش عندكم هذا رمضان في درب عمر. الناس اللي باغيين يستافدوا معايا يجيو عندي الفرع الجديد، غتلقاوني تنتسناكم، غتشوفوا الافتتاح، غتشوفوا الاعلان. اللهم بارك. يكون واحد البرومو بمناسبة الافتتاح من الزربيه، من الصباغه، وغادا ان شاء الله حتى التريه. غندير لكم كلشي فيه البرومو مع ملك الصالونات. ما نطولش عليكم هاد la vidéo، غنخلي لكم هاد الولاء، تولعوا ليا مع راسكم. اللهم بارك، قولوا ما شاء الله. هادو من الصالونات من المطروزين الاخرين 2026، هادو هما اللي خليت لكم exposés في المحل اللي غيكونوا في الافتتاح ان شاء الله. بديتو لكم من هنايا وبديتو لكم من الفيلا، واللي حطيت لكم فيه le top ملكي، وهذا حطيت لكم فيه ملك الالوان blanc cassé، شي حاجة ديال العريسات، شي حاجة ملكية، شي حاجة بمناسبة الافتتاح ملك الصالونات. اللهم بارك. هادو هما الابداعات الجداد. قولوا لي كي جاوكم sur mesure ديال les bandes، les touches جداد، les touches ديال les matelassés، ال matelassé جديد ديال افريشه سمير نصري، la touche خاصة النحلة.